الطيور سهلة جدا وبشرحها لكم. هذا جرك الفاضي وهذا 5 لتر مليان. أول شيء بنسويه راح نقص الجركل من هنا ونحط في القطعة اللي تبقى هذه ماء، وناخذ هذه نخليها مثل ما هي مسكرة ونفتح لها فتحة من هنا وننزلها داخل القطعة. وهذه يا إخوان الطريقة السهلة. هذا السطل اللي قبل شوي قصيناه وهذه الفتحة. كل ما نقص ماء السطل من القارورة على طول ينزل الماء. شفتوا الفتحة؟ وهذه الطريقة يا إخوان انتهينا منها. ولا تنسون حديث النبي صلى الله عليه وسلم: في كل كبد رطب هجر. حطوها في ظلال عشان الطيور تستظل وتشرب ولا يحتر الماء. قلت: يا رسول الله، إن أمي ماتت أفأتصدق عنها؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم. قلت: فأي الصدقة أفضل؟ قال: سقي الماء. هذا الحديث رواه النسائي بإسناد صحيح. هذا الحديث أيها الأكارم فيه دلالة على فضل سقاية الماء ونشر هذا العمل بين الناس. الماء مهم لكل البشر بل للحيوانات. يا سبحان الله، مجرد سقاية كلب تفوز تلك المرأة بالشكر الإلهي والمغفرة الربانية